هلا، الله يبارك فيك، طول عمرك. والله انا احس منها درج. كان حولنا معه. يا ربع اقول دام عندكم 100 يوم اطلبوا ذا، سووا زرع هنا. لقينا وقت نزرع لانفسنا، نروح نزرع للعالم. إيه، اطلب. هاتوا الاصوات. الواسطة عندك. صدى عندك صدى. لا ما عندك صدى، انا اقول أعطني صدى، أعطني شغلنا شيله. هلا. يا حلا. الف مبروك، الف مبروك. الله مبروك، وانت الف مبروك. الله يعزك، الله يعزك يا طويل. يا الربع لقيت طريق الافتتاح، تعالوا يا الربع. لا تهون ابو محمد. معهم. صف له انتم. قرب اكثر محمود. والله ان ودي اخذكم بعلوم والله. ان شاء الله بس تكفى. كان يقول انا يوم زاد رصيدي. بالله ان شاء الله ما حد يطلع، كلنا طلعنا. تذكر ذاك اليوم؟ ايوه اقول لك بطلع. ان شاء الله باذن الله. الله يعزك. كل يوم افتتاحات. يعني؟ اي والله الله يخليك. لا ابشر ان شاء الله بالخير، الامور طيبة. صفوا. لا شلون؟ تحمل. يلا يا رب، وين المقص؟ يلا ابو محمد، يلا الربع صفقة واحدة، ها صفقة واحدة وانا بكمل معك. هولو هولو به يا هولو، لا يا حليفي يا ولد، يا حليفي يا ولد. هلا هلا. واحدة من هنا، واحدة من هنا. لا يا حليفي يا ولد. صفوا على القاز يا شقردية صبر رجال. صفوا على القاز وعصافر صبر رجال الشقردية. الله يعطيكم العافية ان شاء الله. يا ابو محمد والله انت مدلعهم يا ولد. صوره في السناب يا رجال. والله مش والله يا ولد. ترى بعد مظاهرات. ما شاء الله ما شاء الله. ابو محمد يومنا بالقريه والله يا الربع كانك داخل مطعم بخاري على خط الطايف. هنا يا ولد ابو محمد. معنا لا ام يعزك. ما شاء الله تبارك الله. يلا هدي شوي. يا الربع ترى ما هو نظام تجلس وروح خلف خذ لك صح. يحسن بجيبون الربع هناك توه. سم. لا يا غلاتي خلني الف معكم. والله مع انه في بيتنا هم اللي يجيبون، في بيتنا تجيني الصح لين عندي. ما شاء الله. إيه لكن ما ادري الشباب مقصرين الله يهديهم. ما شاء الله. لا ما شاء الله ما شاء الله. لا هم هنا هم دارين بنظام بيتك عشان كذا يعلمونك يبغون يعودون على شيء ثاني. اي اني خابر. هيا خذها. لا يا غلاتي. يا ولد نعمه يا ولد. لا ما قد اكل. باقي واقف. تاكل وانت واقف؟ مو مسمع من قدامه. ساعد. خلاص صدق. وين ابو محمد؟ لا ما عليك. منير. خش على الموضوع. انا علمتهم علومك. والله مرحبا مليون. يلا انت حييه ممنيف. الله تحييه. بس حط لي فواز. يلا. بس. وين الحاجز محلنا وين؟ ورقنا. عندنا كبر كنا برا. تبي من جوا من جوا يا باقي. والله العظيم من جوا يا باقي. لا خلاص راح. لا داعي. بعدين ندخل تصريفه مليون. والله الا كويس. تقدر تشارك معنا في فعاليات هذا اليوم. عبد الله السلام عليكم. يبغاني انا؟ لا. تعال. الله يجعلني في دواء يا اخي اللي يحطني في مكانه. والله اني ما اخلي لك قفعه. ابشر والله. اذا سمح لي محسن. عيا والله عيا. انتوا هوا يا شباب. اي بس ما مشى ذا. انا قاعد دفون. مشكلة عبد الله مشكلة. شغرفني. لا تحرك. اسكت اسكت. رجع لفتاك. ايوه يا رجال. يحضرون ملاعب. علي فين وصلت؟ عند المشويات. يلا وراك عند المكان. جايكم. علي الطريق. ابشر ابشر. طريق طريق طريق. شباب ترى بنستخدم الدف. وخر بنشوف نحتاج شيء هنا ولا ما تحتاج شيء الا هنا، هنا في ايوه هذا والله هذا تحتاج هذا. ترى مو انا اللي ادفك، ترى مو انا اللي ادفك. ها ايش فيك؟ والله الذي لا اله الا هو. ايوه رجعت اني لا احبك. افتح الطريق يا ولد. ضيف جاء ضيف جاء يا رجال. تعال تعال يمي تعال يمي. والله افتح الطريق يا ولد. والله روح يمي. الطريق بيجي معك. لا لا صدق والله انه صدق، والله لا صدق، والله افتح الطريق للضيف صاحي. والله انت تروح. ايوه وخر محسن، وخر يا ابو. يا رجال الضيف الله يرحم والديك. ما خليته يمسك الله يرحم والديك. ما خليته ورا الضيف. تفضل تفضل يا ابو محمد منيف. ما الله نفس النظام. تفضل يا منيف. ترى مو بلك يا منيف هذا انت خلاص. اقول لك ما جبت شيء. يعني خلاص واحد ماسك سحب رقم بعد. هذه يقصد سرور لي اتوقع، الله اعلم. وينك انت؟ اقرب بس عز خرب مسوي اخر 95 ترى هبطك بالملعب. والله ما اقوى. انقلع. كهرني اخذ 95 كبيرة بس. اللهم لا حسن. هذه حقيقة ذي ولا سم. خلاص نبي صحن ثاني. لا هذا بعدين. بغيت احطه بالصحن. لا انا طالبه سفري. كيلا احمد سعود وينه؟ ليه؟ خلص له شغل. لا بس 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 سم. يجيك الحين. سم. باب. هذا يا ابو، هذا يا ابو محمود، ابو محمود. ايوه استريح. هذا صحن واحد والله يا ولد، فل الصحن هذا يا ولد. مرحبا من قربه ما شاء الله عليك. ما شاء الله يا ولد. ما يبين عليه يا ولد. ايش في؟ شوف صح علي شوف صحن بن قربه. بارك الله. الله يحييك يا بعد راس، والله انكم انتم اسعدتوني يا غناتي. والله حزين انا صالح والله يا بعد راسي. الله اي تعال انا باخذ علومك انا كتاب. جرب حظك. جرب حظك. في علومك. لا جرب حظك. علوم ماشي. لا ان شاء الله ابشر بلي سرك يا غناتي. ابشر بالله بلي سرك. عشت. لا قد يزحفوا. يا علي. ارحب. اوه يا عظام. يلا تسلمها. شباب كل والله ما حسبت العمال عندهم حساب. يرجع. يجعلها بالعافية والله الذي لا اله الا هو ما حد يدفع ريال. تكفى يا ابو كات. وعشان النسوان قدوا عندهم. تعشوا. والله انه صادق. صحيح؟ والله. والله ما حد والله ما حد تعشوا معاه. استغفر الله العظيم. لا تنشبون الله يوفقكم. عليك تسلم. اسكب لي من الشمباني. ربع اخوياكم كلهم موجودين الحين بالبرنامج. لا باقي اثنين راحوا. الله يستر عليهم. والله اني ما امزح والله صدق. انا خابرهم معاذ معاذ ومحمد. من غير اللي prime به برضو ناس ما هم prime طلعوا، جتهم شغله سبحان الله فجأة في البحرين. في البحر راحوا. احمد البحرين عارف انك فقدته، البحرين ما هو موجود. والله ادري انك فقدته، ادري انه في شيء مشغلك ما هو موجود. طلع. عسى يرجع ان شاء الله. لا بيرجع ان شاء الله الظهر بكره. تخيل انه رايح بحرين بر وبيرجع الظهر بكره. والله يا الله تبارك الله. لا اهدى. اي والله. لا عاد تصدق يا رجل. مرة ليس كل ما يقال ايش يا محمود؟ علي ما هو من بعده، هذه عند عيني يا رجل. لا تصدق كل ما تسمع. قل لا اله الا الله. صدق ما ترى. مرة جالس على البحر بالدمام. انا واخوي ركان. جالس انا واخوي ركان على البحر. شوي تقلع الطائرة. مطالم في الحبلة يا منصور. يا ربع. يا صالح. جالسين على البحر على الشاطئ بالدمام. انا هي تقلع الطائرة، نشوف الطائرة يعني باين انها تو متحركة من مطار الدمام. وجهتها كانها رايحة للبحرين. قلت يا حبيبي هذا نفس الطيارة الحين قايل لمرته جهزي يا الغداء وطالع بسلوه فنيره طايره ورايحه. من بعدها يا رجل خسارة يا رجل تروح الطايره يا ولد. والله ليموزين 15 يوديك. تكفى انا بداك يعني ما شاء الله انه بيغرد برا. عارفه عارفه. رسالة اعتذار. اعتذر من الحين، نصيحة اعتذر من الحين قبل لا تطلع. يا علي يا علي يا علي ابشر والله يا ولد جيب الماء. قال مويه ليش قال؟ ما فيها دعاية. مويه وجبنا سف سف مويه مويه سوداء هص زي حق داعش هص شكلك انت هص اسكت. ما والله ايوه مويه سوداء يا اخي يبغون توت اسود توت اسود. يحدونك على اشياء ما تبغاها. اي والله احنا ما نبغى نقول بيبسي. يحدونك على اشياء ما تبغاها. وش اللي تبغاه؟ ما نبي نقول بيبسي، توت اسود. ايه كويس انك ما قلت. لا ما نبي نقول بيبسي احنا. حلو. ما نبي نقول بيبسي احنا. يا حظه ما عليه خصم. اي والله. والله جعلها بالعافية والله ودي هذا.